الله الرحمن الرحيم. مع قناة عم بهاء وريمون. النهارده معانا صياد كبير قوي قوي قوي، صياد خجول جدا، كلامه قليل جدا، صياد جميل، صياد إدارجي، انا بحبه قوي، استاذي. مع الرئيس الكبير القبطان محمد الياباني، المشهور بالياباني ماكس او محمد شعبان. اهلا يا قبطان. اهلا بيك يا عم. انا اتشرف بوجودي على مركب الخير، وعايز اقول لك ايه البحر بالنسبه لي. كل حاجه حلوه ولا كل حاجه حلوه ممكن تخيلها في دماغك يعني، او يجي على بالك كده حاجه كويسه. انا بعشق حاجه اسمها بحر. البحر خيره قل ياباني ولا فيه خير؟ لا، البحر فيه خير والله، خيره كتير كمان السنه كل سنه. طب ايه الخندق بالنسبه لك؟ الخندق ده انا بحبه قوي قوي. في نسيا الشرق. في نسيا الشرق. نسيا الشرق. هل هو مجرد جراج بالنسبه لك؟ لا لا لا، ده مكان استراتيجي باحت يعني، مش هتلاقيه في مصر كلها، بمعنى ان كان بيجي له ناس من جميع الدول، جميع الدنيا بتصور فيه، بيتمنوا ان هم يتصوروا فيه. عشق الخندق ده، عشق. انا بعشق وانا بعدي من تحت الكوبري ونايم على الارض. بحزن دلوقتي لما بشوفه مهدود. لا، هيتصلح، هيتطور، ده هيبقى عالمي. احنا نتعشى من يبقى عالمي. والرصيف ده يعني طلع لنا الرصيف ده احسن ولا الجراج في الخندق؟ لا، المينا دي مينا فاشله زي ما بيقولوا يعني، مع احترامي لاي حد. هي في براح وتخش براحتك وترقص براحتك. لا، مؤقتا بس كده. لو كتر المراكب طلعت اللي في الخندق كلها والزوادق والفلايك اللي موجوده جوه، مش هتكمل حاجه فيها يعني، بمعنى صح مش هتاخد حاجه، مش هتكملنا. ده مؤقت. هل بيدفع جراج للمراكب ولا ودي كده؟ لا، مفيش جراشات ولا حاجه، ده ودي منهم بعض كده او جراج. لا، بنودي منهم بعضنا كده. في ناس بتاكل عيش، بتحب تحمل مراكب برضه، في بعض كويس الناس كويس جميل بنساعدهم بيها. فناس محترمه محافظين على المراكب سواء هنا او جوه. يعني انا ليا مكان كصاحب مركب، ليا مكان مخصوص ولا بتربط كل مره بتربط في حته؟ ولا لا، كل واحد ليه مكانه، كل واحد عارف مكانه فين، بيربط في مكانه فين، بيستقبل مكانه، عارف مين اللي بيحميه ومين بيحرسه وبيخلي باله منه قبل ما انت تيجي تاني يوم. انا سمعت في بطاريتين اتسرقوا اول امبارح مركب من واحد زميلنا. في بطاريتين اتسرقوا النهارده تاني. طب احنا كمراكبيه او كصيادين، لما نجيب مثلا واحد امين شرطه على المعاش، صلع على المعاش، ويمسك غفره بالليل من اول بعد العشاء مثلا لحد قرب الفجر، وياخد حاجه من كل واحد. والله يا عم بهاء اللي موجود عندنا ما اعتمدش على السواحل يعني، السواحل له وظيفه ثانيه يعني، مش الحراسه. مالهمش دعوه بينا بتوع السواحل. الموضوع كله ان معانا واحد من هنا او ناس معانا من هنا من مكس، فاهمين الجو ايه ويقدروا يسهروا امتى، عارفين مين اللي داخل، عارفين مين اللي خارج، عارفين مين ممكن يمد ايده وممكن ما يمدش ايده. 4 بطاريات في 24 ساعه، دي بطاريه تقيله يعني، مش بطاريه عربيه يعني. عشان يشيلها عايز عربيه وعايز واحد يناوله. بتحصل في ايام النو، ايام المنع، ايام البحر مقفول واقف. الدخول هنا قليل، بنيجي للمراكب قليلين، احنا بنعتمد عليهم هم، فبتبقى بعض الناس مش كل الناس. انا عايز اقول لك سؤال. ابنك لو قال لك عايز اسيب الدراسه واشتغل صياد، اعلمه واصيده. ويسيب الدراسه ولا يخلص؟ اعلمه يعني اعلمه العلم. وما زال لحضرتك بيتعلم وبيجي معايا المكس. جميل. انا ضد ان الصياد يستعجل او يطلع يصطاد مرتين فيقول لك انا اشتغل صياد. الشهاده جميل. علم فراس يعني، سيبك من ان انا اشتغل بيها. علم فراس، حب هو يشق طريقه بره، ربنا يسهل له الحال. حابب المهنه، حبها، هيكملها بالعلم برضه. هو العلم انت بيساعدك. علم سلاح. العلم ده سلاح اساسا، بيساعدك يعني في القرايه، في الكتابه. لو مسكت جهاز في ايدك، مسكت الكتالوج بتاعه عشان تتعلم منه اي حاجه من دي، هتعرف تقرا وتكتب على الاقل فيها. انا بزعل لما اشوف النهارده زميل ليا صياد مش بيعرف يقرا ويكتب. مش هيبقى علم بالفطره، مش عيب، انما هو صياد 100 انما انا عايزه برضه في علم خبره. يعني انت قالوا لك ياباني، ليه ياباني؟ عشان كنت صغير شبههم، عنايه صغيره مش عارف ايه، كنت شبه منهم. ولا كنت جبت الفيش فيندر في الاول وجبت الجي بي اس؟ لا ده ملوش دعوه بيهم خالص. انا كنت فاهم انك اول ما دخلت الجي بي اس والفيش فيندر الفيش فيندر انما انت عشان كشبه اليابانيين. انا النهارده طلعت تسقيط وعر. انا عايز اعرف سر صيد الوعر. يعني تحت مني دينيس وزميلي بياخد دينيس، وتحت مني موزه وانا عمال اخد موزه. ازاي اخد موزه بس؟ ازاي اخد دينيس بس؟ والله هو بيبقى على حسب الارض اللي انت واقف عليها عم بهاء. بيبقى فيها ارض حرشه وفي ارض وعر. الارض اللي هي حرشه مثلا بيبقى عليها موزه،
تملي ما بقاش جوه داخل منها دنيس ابدا، بيبقى تملي حرفها حوالين منها، الدنيس بيبقى حوالين منها. انت لما بتنزل للموزه، الموزه اول حاجه ما بتشوف او تشم ريحه الطعم هي اللي بتهجم عليه. الكتره مع الكتره مع الدنيس اقل من الموزه. بمعنى انك ممكن تبقى واقف على فرش في دنيس وفي موزه، تلاقي الدنيس هو اللي اكتر، تاخد سبح دنيس. يعني الدنيس بترقد له شويه على الارض زياده، الدنيس بترقد له على الارض، طول بالك عليه شويه، بتقعد على الارض وتستنى لما في اكلته، وليه طعم معين. ايه بقى طعم؟ العقر المملح ده في الغداء بالنسبه لنا احنا. البرغوث بيبقى من نادر، يعني لما بنشتغلوا عليه ده كتر دنيس اللي هو الفليجز بمعنى صح. انا محتاج برغوث وعقر في التصكيب، الاثنين مع بعض. طب انا عايز اجرب صرصار بحر، نطاط، مش هقول دود لان الدود السبحه هتعمل لي 15 جنيه، الصرصار يشتغل؟ والله احنا ما جربناهاش. جرايات تشتغل؟ الجرايات ممكن تشتغل لو انت شغال على ارض وعر قريبه، مسافات قريبه. اثر مسافات قريبه يضربني ديس كبير على الطاقه مثلا. والسردين افضل من كل دول، اللي هي شوط السردنا مع الزفاره بتاعت السردنا دي افضل من الجرايات وافضل من كل اللي بقول لك عليه ده. الزفاره دي ما تلمش القراد حواليا؟ لا مش شرط. لا مش شرط. ايه حل القراد ده؟ عايزين نخلصوا منه. لا ما فيش حل. يعني انا ما اقدرش يعني كاجهزه علم يعني يشوف له فكره. ده بلاء جه في البحر هنا بمعنى صح. انا راجل مزارع، بقى عندي آفة أو دودة أو حشرة بحط لها سم بحيث ما يضرش الزرع. يعني أنا عايز أتعلم، أنا راجل زراعي بس بقيت صياد، عايز أقضي على القراد من غير ما أضر بقية السمك ولا أضر المية. مفيش. صعب لغاية دلوقتي. أنت بتغطي البحر ده كله كيماوي عشان تطهره، طبعا صعبة. أيوة طبعا مش ايا كان ملوش اي علاج، هو علاجه واحده بس، ان السمك دوت لما بيجي مراكب الجار انت بتصطاده انا بصطاده فلان بيصطاده، بيموت السمكه دي وبيرميها في البر خالص. قال لك ممنوع صيده ممنوع بيعه. هو انت بتصطاده وتنفيه مع هو مع تحفظه، السمك ده هو بيزيد قوي، بيزيد قوي، احجام كبيره. انما لو انت اصطادته وانت رميتها بعد ما ماتت، غيرك مراكب الجار، مراكب الشلشلات، مراكب كل دوت شويه يعني يا اخي اصطاده وصدره مثلا ما ينفعش. ولو انه احسن سمكه موجوده في اليابان واغلى سمكه، عايزينه طازه، عايزينه حي بيلعب، حي يجوا ياخدوه عشان ياكلونا احنا. لا ايه قول لنا، عايز تقول ايه مش لزباينك، لحبايبك؟ والله انا بحب ولادك الصيادين وحبايبك الصيادين. انا من نادر لما بطلع مع حد اتصور، وانت لما انا عارف ده شرف ونجاح ليا. قليل في كلامي في المعلومات لحد، لكن في التليفون مستعد ان انا اجيب لاي حد اي معلومه. ما تتكلمش حتى في الحفلات وبتاع، كلامك قليل بس انت بس على بهاء طبعا صعب عليا ان انا باجي ويسالني وانا ما اقدرش ان انا ارحب بيه ولا اقدر اجاوب على اي سؤال ولا اقدر اجاوب على اي سؤال لاي حد. بحب في الياباني نظامه والتزامه، وعايز كل حاجه صح، كل حاجه في مكانها، كل حاجه في وقتها، بشكل يكاد يكون مش عايز اقول مبالغ فيه، هو طبعا ده ميزه، انما عنده دقه غير عاديه في مركبه مع رجالته، وعنده حسم، ودي حاجه نعلمها للناس. والله هي حسب، مش هقول لك العلام، لا هي انا اتعودت وتربيت وتعلمت من بعض الناس اللي هي اقدم مني، كنت انا عيل صغير منهم، يعني كنت عيل صغير اتعلمت منهم ازاي تشتغل صح. ايوه جميل. ازاي تشتغل صح من صغرك. جميل. بديت من صغري بتعلم كل حاجه صح. عاوز اتعلم كل حاجه، ولما بتعلمها بحاول اوصل لها صح، عشان لما اجي انفذها صح، ولما باجي اعلمها لحد بعلمها له صح. جميل. بدون مقابل، سواء بقى زبون بينزل معايا او راجل شغال معايا او راجل بيصطاد من اي مكان ايا كان، بحب ان انا افيد الناس. انا عن نفسي اتعلمت كتير من الياباني على مدى 5 سنين، انا ما بغيرش المركب دي تقريبا 5 سنين انا بتعلم منه. بمعنى كنا عاملين رحلات اللي هو مبتدئين، وممكن انت عارف عن كانت جميله وكانت ناجحه. لا مش شرط ان انا اعمل رحلات عشان اعمل الشهره، لا ولا المقابل المادي، بالعكس احنا كنا بنخفض الثمن عشان نساعد الشباب اللي هم بيجوا يصطادوا، عشان نساعدهم بس ان احنا نحببهم في المهنه، وبقوا صيادين وبقوا بيعملوا رحلات وبيصطادوا في اي مكان، مش شرط عندي بس كفايه عندي لما بيقابلني يقول لك انا اعرف فلان الفلاني. انت بتنشر علم، دي حاجه كويسه ليا ولغيري. انا بدون ذكر اسماء طلعت مع مركب وقال لي اي سناره واي رصاصه، وكنت باخد شيوخ وانزل فرحان. لما جيت الماكس بصراحه الموضوع مختلف تماما كصياد. لا ده رئيس المركب، وطي ايدك، بلاش البريد، رد بالراحه، لا ده انت كده هتعور السمكه، ردك انت مش جاجنج انت. يعني التوجيه ده بيخلق صياد متمكن
طب انا عايز اكل عيش من الصيف، سني عم بقى إيه، ممكن يطلع على شنشله، اشيل طوالي، لا صعب اشيل صعب، لا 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 ليه صعب. بقى السن ولا السن المهنه؟ المهنه دي عم بقى بتاعت الشنشلات، عاوزه بعض الشباب وفي ناس كبيره في السن، بس انت ممكن تشتغل على مركب عادي، لكن تشيل لا. اشتغل بيوميه يعني. يعني عايز هي ما فيهاش يوميه، هي عامه الارزاق المراكب دي كلها بيجي السمك بيتوزع مثلا او بياخد حصه او هي مقياس المراكب الصراحه اللي بتوزع بالواحد بيتقسم ياخد الاجزاء ويدوا حصص للرجال اللي شغال. اكتر من كده مفيش فرق سن في الشغلانه، بس اللي حابب يشتغل هيشتغل مهما كان سنه. ده بالنسبه للشنشله. بالنسبه للتسقيط، لو انا جيت لك مثلا قلت لك انا عايز اعمل ابونيه معاك بس عايز اكل عيش، يعني اخد كل يوم وجبه السمك افكها، اجيب مصروفي، اجيب سجايري، اجيب هزق معاك واعمل لك الرحله بنص الثمن. جميل، اتفقنا. وانا تحت الله يبارك لك ويكرمك ويزيدك فضل. معانا الرئيس مصطفى تيفا، صور نفسك. الله يبارك لك يا عم المينا. معانا الرئيس عمرو الياباني طبعا، ابني وحبيبي. الرئيس الياباني ده اخ فاضل، اخ اقسم بالله اتعلمت منه كتير. بحب مركبه وبحب نظامه وبحب التزامه وبحب مواعيده، بحب اعمل رحلات عنده. مصطفى صياد كبير، شفنا صيادين كتير كان قبل مصطفى، في محمد، كان في الهو، كان في ناس على فكره يا مصطفى من ضمن الشباب اللي هي مجاهدين متعلمين، مخلص جيشه كان موظف في شركه وساب الشركه أحسن. وحب المهنه بتاعت الصيد وحب البحر أحسن. وحب يشتغل معايا. أحسن. فانا عشان كده فتحت له دراعاتي وقلت له المركب تحت امرك. والركاب هنا بتحبه وبتحترمه، خلي بالك في حب وفي احترام. الرئيس عمرو الياباني طبعا سفاح الماكس، كان يعني هنرفع عليها قضيه برضه عشان الموضوع اللي فات ده بس. انا شاكر يا جماعه لقائكم وسعيد واتشرف بوجودي معاكم ومعاكم على طول ان شاء الله. شكرا يا ابطال، ربنا يرزقكم ويبارك لكم بالرزق ان شاء الله. شرفتنا يا عم بقى، واهل الماكس جميعا. شرفت الماكس كلها. شكرا جزيلا.